هلا بالعيال اعتذر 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 اني تاخرت عليكم طبعا تعرفوا اختبارات وجو بارد وتلج لهالسبب تاخرت عليكم ان شاء الله في اقرب فرصه اني اعوضكم في فيديوهات جديده صورت فيديوهات ان شاء الله بنزل لكم اياها حلقتنا اليوم عن الثقافات العربيه وعلاقتها في تركيا وكيف الطلاب العرب قدروا يعيشوا في تركيا وكيف يتعلموا اللغه التركيه مع ناس جدا لزاز خلونا اعرفكم عليها عليك اسمي احمد انا من تونس انا دعاء من العراق يحيى من سوريا آه انا ثويفة من السودان آه علي شباب من اليمن حسام اردني من اصل فلسطيني احمد انت بتعرف ليش انا جايبك؟ قال انت جايبني؟ <applause> والله ما نعرفش انت عندك برشا افكار يا اخوي معناها تنجم تجيبني على منارش نعرفش وعلى برشا حاجات تنجم تجيبني اما بالطبيعه على موضوع معناها حلقه البرنامج تعريف للاتراك انا جيت معك ما <applause> لا والله ما عنديش فكره اذا أنا اشرح لك الحلقه بشكل سريع الحلقه عباره عن اسئله عن الدول العربيه الثقافه العربيه وبينها وبين التركيه اوكي نبدا الاسئله نبدا يجوني كثير ناس في السوشيال ميديا بيسالوني مودي اللغه العربيه اللغه التركيه عفوا سهله هل نقدر نتعلمها من مسلسلات وافلام واغاني هل يكفي؟ فايش ردك على السؤال هذا؟ والله هي اول حاجه لازم تكون عندك العزيمه يعني هي اي لغه في العالم اذا انت مثلا حابه تتعلمها وما عندكش عزيمه بالطبيعه باش تكون لك صعيبه اما اذا انت اللغه هذيك حطيتها في مخك وتحب تتعلمها بالعزيمه نجم تتعلمها ما فما حتى شيء صعيب يعني اللغه التركيه يعني بكل صراحه هي لغه نجم نقول مختلفه على لغات اخرين مقارنه انت تعرف انه احنا في يعني تحدث كتونسي وعن الشعب التونسي احنا مبدعين نحبو برشا اللغات وتعرف نحكي اللغة العربية والفرنسية الإنجليزية ونحكي زاد لغات أخرين فمقارنة ان أنا نعرف اللغات هذوما كي تعلمت اللغة التركية لقيتها مختلفة على اللغات اللي نعرفهم أنا يعني بكل صراحة نقول لك أن اللغة التركية ما هيش لغة بسيطة أما ممكن تنجم تعلمها يعني اللغة التركية جوز انه اقدر اتعلم كلمات من المسلسلات او الافلام لانه كنت اتابع مثلا اكثريتها مدبلجه دوبلاج عربي بس قله انه المترجمه فيعني كم كلمه يعني مو ما نقدر نحكي الا يعني نعيش في نفس البلد اللي يتكلم يعني اللغه التركيه نتعلمها اسرع لان صار اختلاط بين الناس. برايي اللغه التركيه سهله من ناحية التعليم بس من ناحية المسلسلات والاغاني صراحة يعني ما كان لي خبرة طويلة كثير مع المسلسلات والاغاني، ايمت فادتني بعد ما تعلمت مبادئ اللغة التركية، يعني كمبادئ كقواعد ما فيك تعتمد بس على الاغاني والمسلسلات. بالنسبة للناس اللي بيعرفوا العربي سهل جدا انهم يتعلموا التركي مع انه جزء كبير من الكلمات التركية موجود ماخوذه من اللغة العربية. غير انه وانت في تركيا سهل انه انت تتعلمها لانه بتتعامل مع الاتراك ولما تختلط مع الاتراك بتسمع تركي فبالتالي سهل انه انت تطبقه حتى. والله صراحة اللغة التركية للكلام والحياة اليومية مش صعبة كثير، بس كدراسة فيها صعبة شوية يعني من حيث القواعد ومن حيث الكلمات الأكاديمية وهذا الشيء. فإذا أنت مثلاً أنك تقول يتعلم من الأفلام والأغاني وهذه الحاجات. يعني قد ربما الذي هو مجتهد كثير ربما منه يتعلم الحاجات بس الحياه اليوميه بس انه كدراسه مستحيل. اللغه التركيه للتعلم هي سهله فعليا انت ممكن تتعلمها من المسلسلات من الاغاني تتعلمها ما في مشاكل بس زي ما حكى علي قبل شوي انه في بتقدر تتعلمها كلغه حياه يوميه انك تتعامل مع الناس اكثر من انك تتعامل فيها كشغل او دراسه. اول ما جيت تركيا انت طبعا ما كان عندك لغه تركيه. لا. طيب. لكن نعرف كلمات يعني. أه. كيف كنت تتعامل مع الأتراك أو الحياة التركية بشكل عام؟ مم. والله هي معناها كي تجي بلاد أي بلاد في العالم مش حتى تركيا أول مرة باش تجيها وما تتقنش اللغة نتاعها باش تلقى صعوبات برشا أه. صعوبات وأنت تعرف اللي هي اللغة في كل بلد شيء أساسي باش تحل مشاكلك باش تتعامل مع الناس يعني كيفاش أنا بديت أول ما جيت هنايا عندي شوية أصحابي هون يعرفوا يتكلموا يعني اللغة الإنجليزية هما أصحابي أتراك طبعا نتحدث أنا معهم باللونجلي وهما يحاولوا معناها يترجموا لي ولا يوصلوا لي المعلومة و... كانت هكاكا معناها بشوية بشوية لين من بعد أنا بديت نحاول باش نعمل على روحي وإنه نتقن اللغة ونحل مشاكلي وكل شيء معناها روح ما كنت كثير أختلط بهم لأنه لأنه الحاجز هو اللغة كانوا حائط قدامنا فيعني كانت صديقتي تساعدني صديقتي يعني تركمانيه تساعدني نحكي وياها مثلا عربي او انجليزي وترجم قلت ما راح يجي طارق <applause> معي طبعا طارق اخوك صح؟ أي. أنا على حظي كان البنات اللي كنت معاهم في السكن كانوا بيعرفوا إنجليزي فكان سهل اول شهور بالنسبة لي انه انا اتواصل معاهم بس بعدك بعد ذاك لما بديت اطلع برا وكذا لقيت انه في صعوبة ففكرت انه انا قبل ما اطلع مثلا لو عندي مشوار او كذا اقوم استخدم جوجل ترانزليت واطلع الكلمات اللي انا محتاجة استخدمها برا ، بعد ذاك مثلا لو عايزة زولي يوصف لي مكان فبسأل ولو ما فهمت حاجة بقوم بمشي خطوتين بسأل واحد تاني ، ما فهمت برضه بمشي خطوتين بسأل واحد تاني كذا في البدايه كنا نتعامل معاهم هكذا بكلمات انجليزيه بس هم كمان ما يعرفوا فتضطر انك تستخدم الاشاره الاشاره كمان ما تخرج احيانا فكنت الجا اكثر شيء لترجم جوجل كنت اكتب هناك احيانا جمل واستخدمها في البدايه وبعدين تعودت شويه شويه والحمد لله اول فتره كثير استخدمت اللغه الانجليزيه ولغه الاشاره طريقة فظيعه كثير في كمان انه انا والدي بتحدث تركي كنت مرات الجا له للمساعده فهيك كنت مسلك اموري اول فتره شيء بسيط خفيف بعد ما تخلص دراسه بشكل عام ناوي ترجع على تونس او تفكر في تركيا؟ والله هذا سؤال ما نجمش نجاوبك عليه علاش؟ خاطر ساعة علم عند ربي واحد ما يعرفش شنو نجم يصير من بعد، وبالطبيعة أنا أي حاجة معناها باش نعملها هوني نحب ماذا بين نفيد بها بلادي من بعد، معناها إذا باش نكون أنا سبب في إنه باش نقدم ببلادي وإني نعمل حاجة بلوس معناها في بلادي طبعا باش نرجع لبلادي معناها ما حد انه يطلع من بلدي اذا ما في مشاكل والحمد لله يعني الاوضاع في العراق تتحسن وهمينا يعني لحد البارحه انه تكلمت مع اختي انه لما ارجع انه احصل شغلي القديم ارجع لشغلي القديم أه يعني هذه الفكره وارده والله صراحه لو زبط سوريا زبطت اوضاع الواحد من وقت ما تخرج آه ناوي ارجع على سوريا بساعد تصليحه عشان دقيقا حاسه انه انا ما مستعده انه انا ارجع السودان يعني حاسه في الوقت ده بس آه ان شاء الله طبعا قدام يعني انه بعد كم سنه كذا لازم ارجع ان شاء الله والله العيشه والاستمرار في العيشه اكيد في اليمن في تركيا ربما انه يجلس بعض كم سنه دراسه او سياحه او حاجه بس انه جلسه الى اخر العمر ولا هذا يعني عيشه نهائيه لا فاكيد انه بترجع اليمن ف شيء حبيته في تركيا وحاب انك تنقله لتونس بصراحة طبعا موجود انا بعد ما عشت في تركيا واحد مش كيف ما يشوف بلاد انه يعيش فيها كيف ما يجي لبلاد سياحة انا عشت هوني وشفت معناها تركيا شنية هي تركيا تركيا هي معروفة الان في العالم كله انه اقتصاديا ومن يعني كل النواحي ان تركيا قاعدة تقدم وانا مذهبية انه اللي نشوف فيه في تركيا زاد نجم نشوفه في بلادي التقدم التكنولوجي والتقدم زاد في التعليم وفي كل شيء ماذا بيا نشوفه زاد في بلادي بالطموح بالعزيمه نجم نعمل اي حاجه إيه انه حابه انقل هنا لان نواجه يعني مثلا انه لما يسالني تركيا انت مين هذا سؤال معتاد بالنسبه للاتراك اقول لهم من العراق راسا يسالني عربيه لو تركمانيه لو كرديه فلما نقول لهم عربيه انه بعض الناس انه ردت فعلهم تكون البنية التحتية في بعض الدول والمواصلات ما بين المدن يعني أنا نفسي أنا بحب أسافر كثير فنفسي إنه أشوف حتات في السودان أنا ما حصل شفتها بس ما يعني مترددة من الناحية دي وهنا لاحظت في تركيا إنه المواصلات بين المدن حتى جوا المدن برضو يعني سهلة شديد في خيارات كثيرة <applause> عن جمال الممثلين والممثلات في المسلسلات التركية <applause> قبل ما تيجي تركيا كان عندك هذه الفكرة بعد ما جيت تركيا هل نفس الفكرة موجودة أم تغيرت؟ والله حسب رأيي أنا إنه أي حاجة نشوفها على التلفزيون ولا على النت ولا في الأفلام ولا اللي هو هو أشياء معناها كيف مختارة وما تنسيش المكياج والمونتاج و... وأنت تعرف مود يعني أنت يوتيوبر وتعرف الأشياء يعني خويا إيش حبيت نقول لك؟ اللي الجمال اللي تشوفه على التلفزيون مو ممكن تشوفه يعني في حياتنا فهمت يعني دائما في تركيب في تنسيق في فهمت قصدي انا بالنسبه لي ما يعني هذه ما ما كنت مقتنعه بها بس اللي لما جيت لهنا انا يخابروني انه سلمي لي على فلان ممثل او لما تشوفي سلمي عليه او كلهم حلوين او هيك وهيك فيعني في مرات أقولهم لهم اقول لهم انه اللي هنا أنا مثلا بالواقع اللي يعيشه غير عن مثلا من البر يشوفه. يعني قد تحصل من اشخاص من مشابهين كثير تحصل خاصه لما تخرج تروح مناطق كثيره تحصل منهم بس انهم بهذيك الدرجه وانهم كلهم كذا لا هذا مستحيل أنهم يختاروهم اختيار. طيب يا احمد كم تتوقع عدد اللايكات في الحلقه؟ والله كم اتوقع؟ ان تكون فوق ال فوق ال اكثر من مئة لايك يعني خلال شهر بتوقع توصل 100 وشوي ان شاء الله ان شاء الله 200 300 ربما توصل 150 200 يعطيك الف عافيه الله يعافيك ان شاء الله تكون وصلتكم الفكره عن حياه عرب في تركيا وكيف تعلموا اللغه التركيه وان شاء الله نكون جاوبنا عن تساؤلات اصحابنا العرب واصحابنا الاتراك اذا عجبتكم الحلقه لا تنسوا الاشتراك ولا تنسوا اللايك فما الله